من 5 لواءات وعمدة وعقدة ومقدمين ورواد، ده بخلاف الجنود اللي واقفين بره عشان يحرسوكم ويأمنوكم، والأفراد، ده كله عشان مصلحتنا وعشان يستمر بيننا وبين بعض دايما وابدا العلاقات الطيبه، ننبذ الخلافات وتعدي. كم صلح حضرناه، احنا اتربينا على كده، وكم صلح حضراتكم حضرتوه معانا، سواء في الصف او الطفيحه او العياطه او البدرجين. احنا دايما دي رسالتنا. انا بشكر النهارده اللواء علاء فاروق مساعد الوزير مدير امن الجيزه، واللواء مدحت فارس مدير الاداره العامه لمباحث الجيزه، وبشكر ايضا سياده اللواء مصطفى بكري اللي الحقيقه موجود من الصبح هو واللواء علاء عوض الله عشان ياكدوا دايما وابدا ان احنا على خط راجل واحد، وان الشرطه بتقف تحمينا وتامننا بالرغم من ان البلاد دي بتحفها الملائكه في هذا التوقيت، لان ده الوقت اللي النبي وربنا سبحانه وتعالى اوصونا بيه التسامح والمحبه. بشكر سياده اللواء احمد خلف رئيس قطاع البحث الجنائي، وبشكر كل رئيس المباحث والمفتش وكل ولادنا اللي موجودين، وبقول لهم بالرغم ان هناك مهام لكم كثيره في مكافحه الجريمه الا انكم تواجدتوا النهارده واصريتوا ان انتم تبقوا موجودين مع عائلات اطفيح. انا شايف كل اللي موجودين، وانا مجرد ما دخلت بالنظر عارفهم واحد واحد جميعا، كبار عائلات، مشايخ، عمد، شباب موجودين عشان يبقى ده مثل وقدوه لينا، عشان نقدم رساله النهارده ونقول لا يمكن ابدا ان في حد هيفتنا في بعض زي ما بيحاولوا الجماعه الارهابيه من بره يوقعوا بينكم كشعب وبين القياده السياسيه. هذه هي رساله السلام. اوعى تكون فاكر الجوده بتقل منك، اوعى تكون فاكر التسامح بيقل منك، لا ده بيكبرك قوي. تأكد انه بيكبرك، لان اعظم اجر عند الله سبحانه وتعالى ان انت تسامح في الغالي عشان ربنا يرفعك درجة، حتى لو هتدخل الجنة بالصلاة والزكاة والحج وصوم رمضان، الا ان التسامح دي الدرجة اللي هتقدر ترفعك. الفروض الخمسة ده هيرفعك اكتر من الفروض الخمسة، انك تسامحت في الغالي. ومن يتسامح فربنا سبحانه وتعالى بيوفقه في حياته ويوفق ولاده ويرزقه في الدنيا الكثير من المال والقبول والحكمة. تسامحوا، لأن التسامح هي شيمة العظماء. أخيرا بشكر حضراتكم وأنا سعيد، ومرة تانية أنا بشكر أهل أطفيح وأهل مركز الصف والعياط وجميع من أتى من محافظة الجيزة أو الفيوم أو بني سويف والمدعوين، وبشكر مرة تانية نواب الدايرة شحاتة بيه أبو زيد، هند هانم رشاد، أخويا الغالي عوام خليل. أشكر حضراتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. قوم وهم بين الناس أموات. والآن أترك الميكروفون لأخي الإعلامي الأستاذ محمد عبد الظاهر قناة الحدث برنامج لحظات فارقة ليستكمل المسيرة. بسم الله الرحمن الرحيم. السعادة لحظات يخطفها البشر من عمر الزمن، وليست هناك لحظات أغلى ولا أسعد من تلكم اللحظات. اللحظات التي تشهد فيها أرض الكريمات الطيبة التي هي بقعة من أرض مصر، مصر التي خطأ على أرضها 17 نبيا، فنحن الآن قد نكون نجلس فوق أرض خطأ عليها الأنبياء أو تحت سماء حلق بها جبريل. في تلك اللحظات التي تشهد فيها الكريمات هذا الصلح المبارك، هذا الصلح الذي تئن منه شياطين الإنس قبل شياطين الجن، تلك الأيادي الخفية التي لا تريد استقرارا لهذا الكريم الذي نحن نفتخر به جميعا. هذا الصلح نفتخر بالعائلات التي تسعى إلى حقن الدماء من أجل أبنائنا، من أجل
البناء والتنمية. لا يكون هناك أي بناء وأي تنمية إلا إذا كان هناك استقرار، فهذا الصلح ما هو إلا استقرار. نحن نفتخر بكم على هذا الاستقرار، ونحن كجهاز تنفيذي دورنا إن احنا بنأدي خدمات لأهالينا منكم في كل مكان، وتقدر الخدمات بنسبة حوالي 70%، وهذا ما نراه في مركز أطفيح من حياة كريمة قامت بها الدولة من أجلكم ومن أجل أبنائنا وأبنائكم في هذا المكان. فنحن نفتخر بكم على حقن الدماء، نفتخر بكم من أجل البناء والتنمية، من أجل النهوض بمصرنا الحبيبة. وفي النهاية حتى لا أطيل عليكم جميعا، لا يفوتني أن أتقدم بالشكر إلى السيد النائب شحاتة أبو زيد على الدعوة الكريمة لنا، وأتقدم بخالص الشكر أيضا إلى كل من سعى بالتوفيق إلى هذا الصلح، فإن دل هذا فإنما يدل على إخلاص اللجنة وإخلاص كل من سعى إلى هذا الصلح، وقد دعمه الله الكريم في التوفيق إلى أن نصل إلى هذا. وكل الشكر والتوفيق لكم جميعا، متمنيا لكم دائما التفوق والنجاح والتقدم بمصرنا الحبيبة. شكرا لكم جميعا. امسكيه صور لوجه الله قبلنا الصلح ورضينا، مسحنا الدم بايدينا، قدرنا ناخده وعافينا عشان بكره لاولادنا واهالينا، عشان ما اسيبش اولادي من بعدي يقولوا لله قبلنا الصلح ورضينا لوجه الله. اصل العمر مش هين يضيع ببلاش، وشبابنا بيتاثر بتلفزيون وفيلم فلاش، من ابراهيم الابيض لعبده وموتة للقشاش، من المطوه للخرطوش للآلي وللرشاش، ورصاصه ب10 جنيه بتضيع حياه انسان. ضاع الحب ما بينا، يا ريت نلقاه لوجه الله. اموت ليه مادام الموت قدر محتوم وليه ميعاده، والمقتول ذنبه ايه ما يرجعش لاولاده ويسال ابنه بابا فين بابا فين بابا فين، يقول في سؤال كتير عاده يقولوا له ابوك سافر بعيد مرساه، بندعى الله يغفر له لوجه الله. ليه الاحترام بينا كان ناتج لقهر وخوف، ركبنا نسيب من المخبر او لما لبوكس نشوف. ليه الاحترام ما يكونش للعشره وللمعروف؟ ليه ما نسيبش ضرب النار بالآلي وبالجرينوف؟ ضاع الحب ما بينا، يا ريت نلقاه لوجه الله. الله عليكم يا بخيته يا سلمانيه، اليوم ده راح نبدا عهد جديد، واليوم ده لما تصطلحوا شياطين الانس تمشي بعيد. احمد رشاد مش المشوار، والنائب شحاتة ابو زيد، يا كل الجمع حيوهم ومدوا الايد، واللي بيزرع المعروف اكيد يلقاه لوجه الله. اوعوا تفتكروا الكفن حته قماش، اوعوا تفتكروا الكفن حته قماش. الكفن لحظه في عمر الزمن ما بننساهاش. الكفن بالغالي سعره مش بلاش، وايه يداوي الجرح غير قطنه وشاش. ابو دهشان شايل كفنه رمي حمله على مولاه، يا بخيته سامحوهم لوجه الله. متجمعين يا رب عند النبي، نقف مع بعضنا نشوف باب النبي وتنتهي الخلافات ونصطلح. والنبي النائب علاء عابد، النائب عمر زايد، النائبة هند رشاد، النائب طارق الطويل، النائب حسام عاشور، النائب عمرو عكاشة، النائب خالد تامر، النائب ابو هميلة، النائب الخبيري، النائب الدرجلي، النائب السلاب، النائب شحاتة ابو زيد، الحاج احمد رشاد. يا جمع يا محترم عليكم صلاة النبي.
كلمة المرجعية الدينية التي نعتز بها جميعا فضيلة الشيخ محمد إمام، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. قال سبحانه وتعالى مخاطبا نبيه صلى الله عليه وسلم: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. فكان صلى الله عليه وسلم خير من عفا. وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صلوات ربي وتسليماته عليه، هو قدوتنا وأسوتنا. وهذا كلام ربنا سبحانه وتعالى حينما قال لنا في سورة الأحزاب: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. هذا النبي الخاتم أعظم المخلوقات على الله سبحانه وتعالى، قال فيه المالحون ما قالوا، إلى أن قال أحد الصالحين حينما أراد أن يتحدث عن كرم وجود وعفو وأخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: رحم الله الإمام محمد البصيري، لقد قال قصيدة تسمى بالبردة في مدح رسول الله صلى الله عليه وسلم تتجاوز 165 بيتا. قال: رحم الله البصيري، كان يكفيه بيتا واحدا في شأن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن رسول الله من بعد الله، وأنه فوق الخلق كلهم. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا أردنا أن نتحدث عن العفو، فكفى العفو شرفا أنه اسم من أسماء الله، العفو. قال صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة. ومن هذه الأسماء اسم الله سبحانه وتعالى العفو. في سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم نجد أنه هو القدوة، وحدثت له أمورا كثيرة في بداية دعوته، وحينما كان في مكة، وحينما ذهب إلى المدينة، وحينما عاد إلى مكة صلى الله عليه وسلم فاتحا، نجد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تحمل الكثير وأمرنا بأن نتحمل. أحد الناس يسأل السيدة عائشة: كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم؟ يقول لها: النبي كانت صفته إيه؟ تقول له: لم يكن فاحشا ولا متفحشا ولا صخابا في الأسواق، ولكنه يعفو ويصفح. أصنع السلام، أكيد إن أصنع السلام، فالإنسان صانع السلام مطوب من الله. العائلتين النهارده أعطونا مثل في المحبة العملية، مثل في السلام والتسامح. اوعى تتصوروا ان الانسان الضعيف هو اللي بيسامح، بالعكس، الانسان الضعيف لا يستطيع ان يسامح ابدا، لان التسامح شيمه من شيمه الاقوياء. لو انت سمحت انت انسان قوي،
واللذة في التسامح أكبر من اللذة في الانتقام. الإنسان اللي بيسامح بيبقى فيه لذة كبيرة جدا أكتر من الإنسان اللي بينتقم. فالعائلتين النهارده قدموا مثل في التسامح، مثل في المحبة. السيد المسيح عاش في بلدين فقط في حياته. السيد المسيح عاش في بلدين فقط. البلد الأولى اللي اتولد فيها اللي هي فلسطين، والبلد الثانية اللي جاها اللي هي مصر. ليه السيد المسيح يختار مصر بالذات؟ مع انه عنده بلاد كتير يعيش فيها، لا اختار مصر بالذات لان فعلا بلد الامان. يقول الكتاب المقدس مبارك شعب مصر. لا نزل التليفون ده بقى البلد اللي زارها السيد المسيح، اول ما اكل السيد المسيح اكل في مصر، واول ما شرب السيد المسيح شرب من نيل للعفو. هيا بنا جميعا بصوت واحد نرج المكان بقول الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. رجوا المكان، ارفعوا أصواتكم، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. ها هو المشهد يقترب، تلكم اللحظة التي انتظرناها طويلا. قولوا الكفن إلى أهل القتيل اعترافا بالحق. رجوا المكان قائلين الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. قولوا جميعا الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، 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 الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، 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 الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر ولله الحمد. نقول جميعا تبنا إلى الله، تبنا إلى الله، ورجعنا إلى الله، ورجعنا إلى الله، وندمنا وندمنا على ما فعلنا، على ما فعلنا، وعزمنا وعزمنا عزما أكيدا أكيدا على أننا ها هو المشهد القودة الآن يتعانقان. حيوهم، حي الطرفين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. حيوهم تحية كبيرة يا إخواننا. حي الطرفين يتعانقان. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر على هذا الصلح المبارك، سائلين المولى تبارك وتعالى أن يحفظ هذه البلدة وأن يحفظ كل بلاد الإسلام والمسلمين في كل مكان. ها هو يعفو ويصفح ولي الدم، وقد قال ربنا سبحانه فمن عفا وأصلح فأجره على الله، فأجره على الله. نوسع عشان الناس تشوف الناس وهم يصطلحون ويقسمون على كتاب ربنا سبحانه وتعالى أنهم عفوا في وجه الله سبحانه وتعالى. النبي صلى الله عليه وسلم صلوات ربي وتسليماته عليه حينما جذبه الأعرابي جذبة شديدة قال له يا أخي اذهب فقد عفونا عنه. قصص كثيرة وأمور كثيرة في سنة رسول الله وفي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنحمد الله سبحانه وتعالى